والعطاء جاءوا يشاركوننا هذا الحفل المبارك. أيها الحفل نستقبل سماحة الشيخ صابر الباكستاني بذكر محمد وآل محمد. كما ننوه هنا أيها الحضور أن برنامج الإخوة الضيوف الكرام في البصرة الفيحاء سيكون في زيارة قدوة الإمام علي عليه السلام، وكذلك استضافة سماحة حجة الإسلام والمسلمين وكيل المراجع العظام الشيخ محمد فلك المالكي بعد صلاتي المغرب والعشاء، كما يستضيفهم سماحة الحجة السيد علي عبد الحكيم الصافي في مسجد الأدلة غدا صباحا في تمام الساعة 10، والدعوة عامة لكم أيها الإخوة الحضور، حياكم الله وبياكم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، ثم الصلاة والسلام على أشرف بريته وخاتم رسله وأمين وحيه ومبلغ رسالاته الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد، وعلى وصيه ووزيره وابن عمه إمام المتقين أمير المؤمنين عليه آلاف التحية والثناء، وأولاده الطيبين الطاهرين المنتجبين، سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين بمقدمه الفداء، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم وقوله المتقن وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاة. من باكستان الخير